تم بحمد الله افتتاح باريس للديكور، متخصص في كافة موديلات ورق الجدران الحديثة من كبرى الشركات العالمية الألمانية، الأوكرانية، الهولندية، الإيطالية. في عندنا فكرة جديدة اللي هي مناظر صور كومار، مناظر طبيعية، ورق جدران يحاكي الطبيعة. في كمان موديلات للأطفال من عالم ديزني، من تصوير ناشونال جرافيكا للمناظر الطبيعية الخلابة. كمان متخصصين في موديلات الستاير المعدنية، وكمان ستاير التفصيل بنظام حديث وجديد مع إطارات خشب بتكون حفر حسب طلب الزبون، وبتكون متعددة الألوان. كيف سيتميز باريس ديكور عن غيره؟ ستميز في جودة البضاعة، ثانيا في الأسعار راح تكون بمناسبة الافتتاح عندنا خصومات جدا، الأسعار بسعر الجملة مبدئيا من اليوم حتى نفاذ الكمية لمدة أسبوع تقريبا راح يكون هاي الحملة مستمرة. بالإضافة أنه في عندنا أرضيات الخشب الباركيت لشركة كويك ستيب البلجيكية، متوفرة بعدة ألوان وإلها ميزات كثير مهمة.